شلونكم شباب؟ شلون احوالكم؟ اليوم راح اراويكم قريتي وراح اراويكم الهجمات. اليوم راح اراويكم الهجمات الخرافية بساحة الاسطورة. هاي شباب قريتي، وراح اسوي قريبا تفتيح بقجات اسمها القطان علي، كرسي 3800. وهاي الجنود مالتي وهاي التشكيلة اخذوها. هاي راح اطببكم الساحة الاسطورية، لانها استوى والله العظيم طببتنا ساحة اسطورية، كلها فوز كلها فوز. الجنود كلها ختمتها، بقت بس الاساطير، 8 اساطير وهذا اسباكسي هذا عادي. هسه الباشا راح يطلع لي بالمتجر اساطير. انا شحنت 80 جوهرة بس صرفتهن كلهن من برنامج وهاف. هذا كلاني اذا تردون تطبون بيه. اساطير كركوك. أنا يوم طبيت ساحة اسطورية بس بالقوة، يعني تطلع الروح. شوف هنا استغلها بالبرق، بس انا ما خليته، ما اعطيته مجال حتى يستهلس الدور، يروح يفلش الابراجي ومدري شنو. بس المهم انا دعيت هواي بهاي الهجمة حتى اطب ساحة اسطورية وطبيت. يعني الخصم جاني كلش سهل، والله سهل الخصم جاني، ما اعرف شلون طبيت، يعني بالحظ، والله بالحظ. هو هنا الهيكل العظمي نقذني الكبير. ودي استعمل مقبرة، ودي ابغى راح يفوز. انتهت حلقة. شوف هنا انا حاصرته، ود عبالي راح يحاصرني هو، بس ما قدر، لو يموت ما يقدر والله العظيم. هنا طبيت سحر.